سليم، كيف حالك؟ معلم، نحن كمان بالمستشفى، ولما تحسن حالنا اجينا والله. الحمد لله على السلامة يا معلم. ايه والله يا شباب، ايه والله لساتني قطعة وحدة. ما دام لساتني عايش لازم يخاف الكسوفي. معلمي، في شي أوامر يا معلم؟ معلمي، قول موت ومنموت، قول اقتلوه منروح فورا ومندق بخناق الكوسوفي، امور ونحن مننفذ. شو قال الدكتور؟ قال لازم يبقى هون شي 10 ايام.